number 1 إنما الأعمال بالنيات حق المسلم على المسلم حسن رد السلام وعيادة المريض اتباع الجنائز وإجابة الدعوة وتشميت الغائب يرحم الله من لا يرحم الناس لا يدخل الجنة قاتل الظلم ظلمات يوم القيامة أسفل من الكعبين من الإزار في النار المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده من يحرم الرفق يحرم العين ليس الشديد بالسرعة إنما الشديد الذي يملك نفسه إن العدو بذا لم تستحي فاصنعها وما شئت أب لهما ليلا لا يدومها وإن قل تدخل الملائكة بيتا فيه وتساوي كلب وتساوي إن من أحبكم إلي أحسنكم أخلاقا الدنيا ستر المقبل إليه كفى بالمرء كذبا وتساوي إن من